ننتقل إلى موضوعنا التالي في حلقة اليوم، ومبادرات متعددة في محافظة الخبر الشرق السعودية لمساعدة الطيور وتوفير الغذاء والمسكن لها. مقبل السحيمي أحد سكان الخبر أطلق مبادرة فردية تهدف إلى توفير خزانات كبيرة في 100 موقع. تفاصيل أكثر حول هذا الموضوع في التقرير التالي، نتابع. من أجل الطيور يبحث مقبل السحيمي عن خزانات المياه غير المستعملة في محافظة الخبر ليقوم بتوزيعها على أماكن مختلفة قبل أن يوفر المياه فيها بشكل دوري. ناخذ الخزان، نعمل له حنفية، نعبي موية حلوة، بعد نقله للموقع اللي يكون فيه تجمع للطيور، ولله الحمد متابعة دورية بتنظيف الموقع وتنظيف الأدوات. من خلال هذه المبادرة الفردية تم توزيع 40 خزانا في محافظة الخبر، ويهدف السحيمي للوصول إلى 100 خزان قريبا. هذه المبادرة ليست الوحيدة لخدمة الحيوان، فهذه بلدية الخبر تنفذ مبادرة مأوى رحمة التي تركز على توفير بيوت مناسبة للطيور. مبادرة عبارة عن تأمين ماء ومأوى للحيوانات والقطط والطيور خلال فترة الشتاء لتقيها فترات البرودة الشتاء، وتكون حماية لها كذلك فترة الصيف مع عملية الإكثار والحفاظ على التوازن البيئي. مبادرة مأوى رحمة تهدف الوصول إلى 200 بيت مناسبة للطيور في الحدائق والمتنزهات العامة. من الخبر سالم الراجح، العربية. للحديث عن الموضوع ينضم إلينا من الظهران صاحب المبادرة مقبل السحيمي. مقبل، يعني صبحك الله بالخير وبيض الله وجهك وجزاك الله خير على اللي قاعدة تسويه. خليني أسألك اليوم، كم خزان وصلت في الظهران؟ كم في الخبر؟ ايش كثر راح توزع؟ ليه الحين الدرب طويل ولا؟ الحمد لله على كل حال، واهلا وسهلا فيكم. هلا الله أهلا بك. العافيه ومشكورين. ولله الحمد وصلنا 42. يعني الحين تناصفنا المشوار. الحمد لله ماشي. زين، شلون جت لك الفكره؟ خليني افهم شلون جت لك الفكره اليوم؟ والله الفكره حقيقه انا اعشق الطيور والقطط من فتره طويله، سقياها واطعامها. ولله الحمد تبادرت الى ذهني الفكره بعد ما شفت طريقه السقيا عند اغلب المواطنين. طريقه ما هي مرتبه وما هي منظمه، طريقه متعبه مجهده. فلله الحمد أكرمني الله بهالفكرة، ولله الحمد ماشيين فيها، والله يتممها على خير ويتقبلها بقبول حسن يا رب. طيب، يعني قدرت ازاي توفر 40 خزان؟ ويعني يمكن انت كمان بتفكر ان انت توصل ل 100 خزان، هل في حد بيساعدك؟ هل هناك دعم حكومي لهذه المبادرة في الخبر؟ والله الحقيقة هذه مجهود فردي ولله الحمد. مين بيساعدك؟ شاركوا بعض الأهالي شاركوا نعم في المبادرة، بعد ما وضعت استيكرات على الخزانات الموضوعة أمام منازلهم بأن الخزان لا ترميه، نحن نعمله مشروع خيري لك ولوالديك ونهتم به، ونقوم بتوصيله للموقع وتعبئته بالماء الحلو بعد وضع الحنفية وبعد وضع الترتيبات اللازمة. ولله الحمد ماشيين أوكي في الموضوع. الله يتمم. جيد، يعني اليوم انت مو فقط بس ان تضع الخزان، لا انت عندك ايضا ان اعاده تعبئته مره ثانيه حتى يستفاد منه، وبالتالي ايضا انت قاعد تجيب الحبوب ايضا وتوزعها ايضا على او تحطها للطيور، اليس كذلك؟ نعم صحيح، بعض الخزانات نحصلها فيها بعض الخرابات، بعض المشاكل، نقوم تصليحها
بعد ما وضعها في الموقع نعبيها بالماء الحلو ونجيب اكل للطيور، كذلك نضعها في درام بلاستيك. وكذلك اكل للقطط، ولله الحمد في الاماكن اللي توجد فيها قطط كثير نقوم بوضع اكل للقطط كذلك، وكذلك نضع درام للنفايات ولله الحمد. مقبل خليني اقول لك، بعض الناس يقول لك انت يعني اليوم تزيد من قطط الشوارع اللي قاعد تضايقنا كذا، لقيت ناس يقولوا لك هذا الكلام ويعارضون، وانت ردة فعلك لا والله الحمد بالعكس، لا بالله الحمد بالعكس، الكثير يشكر ويدعي ولله الحمد ويشارك، وكثير أهل الخير الله يجزاهم خير ويكثرهم إن شاء الله. طيب يعني احنا بدأنا بهذه المبادرة في الخبر، هل يمكن أن تنتشر في مختلف مناطق المملكة؟ هل يمكن أن يكون هناك دعوات منك لأهل المنطقة أن هم ينتشروا في كل المناطق سواء في الشمال أو الجنوب أو يعني مناطق الوسطى؟ والله أتمنى أن الجميع يطبق الفكرة، لأنها لله الحمد عمل خيري وصدقة، وما أعظم الصدقة في كل كبد رطبة صدقة، لا في الحيوانات ولا في الطيور. بالصيف مستمرين مقبل؟ وإن شاء الله بتنتشر بإذن الله، ناويين نغطي منطقة الخبر أول، بعدها إن شاء الله الدمام وحواليها، وإن شاء الله أن الهدف الثاني 1000 خزان. 1000 خزان ما شاء الله. يعيننا ألف ويوصلنا. عافية. يعني في مبادرات أخرى يعني غير الطيور والقطط ممكن أن تستمر أو تكبر من هذا المشروع أو من هذه الفكرة فيما يخص يعني حيوانات الشوارع من قطط وكلاب؟ نعم، لا الكلاب الحمد لله ما عندنا كلاب كثرة، القطط أكثر شيء، والحقيقة ما تجد ما تأكلها القطط. وباذن الله في مبادره الله يتممها على خير كذلك، اللي هي جمع الخبز من المخابز، بدل ما يرمى في الزبايل وكذا يرمى في البحر لإطعام السمك. باذن الله. الله يقويكم ويعطيكم العافيه وجزاكم الله خير يا مقبل، ان شاء الله نشوفك في مره ثانيه وانت واصل الى 1500 مو بس 1000 خزان. خليك كريم، 5000. عسى الله يوفقكم، عسى الله يوفقكم. شكرا جزيلا. الله يسمعك. يا هلا ومرحبا. يا هلا.